السلام عليكم يا ناس الكونفينمون والحجر الصحي، من فضلكم عاودوا معايا. انا واعي نقعد في داري. كيما على بالكم حنا الجزائريين بحال سكان العالم كاملين رانا نكافحوا في عدوى فيروس الكورونا. وفي رايكم واش من سلاح يلزمنا؟ سلاحنا هو الوقايه بغسيل اليدين، التعقيم والقعاد في دارنا. القعاد في دارنا هذه نقولوها ونعاودوها، وباش نكونوا السور منها لازم نحاربوا جميع الخرافات اللي جهلونا. على بها جيناكم بسلسله تاع فيديوهات تسالوا فيها الطباء الصيادله واهل الاختصاص، لخاطر العلم والمعرفه هما رصاص اللي به راح نضربوا الكوفيد 19. وشنو هو هذا الفيروس؟ ما هي الاعراض ديالو؟ كيفاش العدوى تاعو تمشي؟ كيفاش نتعاملوا مع بعضنا؟ كيفاش نديروا ولازم نديروا مع الكبار ومع صغارنا؟ حبيتوا تعرفوا؟ ما عليكم غير لا تعاودوا مورايا هذه الجمله: انا واعي نقعد في داري نتفرج ونبارطاجي. Professeur Douagui, merci d'avoir accepté notre invitation et de participer avec nous à cette petite vidéo de sensibilisation à la lutte contre la propagation du virus du Covid-19. Je rappelle que vous êtes professeur en pneumoallergologie, ancien chef de service de pneumologie au niveau du centre hospitalo-universitaire de Bnimsous. Vous êtes le président de la Société algérienne d'asthmologie, d'allergologie et d'immunologie clinique. Merci encore une fois d'être avec nous, professeur. Bonjour à tous. بروفيسور، السؤال الاول بروفيسور اللي نطرحه عليك هو كيفاش نفرقوا بين الاعراض التنفسيه تاع الحساسيه ولا تاع ضيق النفس، اللازم اللي معروف باللازم، والاعراض التنفسيه ديال فيروس الكورونا او كوفيد 19. Quels sont les comment on peut faire nous autant que personne lambda pour différencier entre les symptômes respiratoires des allergies ou de l'asthme et les symptômes respiratoires liés au Covid? الأعراض يختلفوا تماما وإطلاقا، لأن فيما يتعلق بالمرض الربو والالتهاب الأنف، الأسمي لاغينيت ألرجيك، الأعراض معروفين. الإنسان اللي عنده التهاب الأنف لاغينيت ألرجيك عنده اون اوبستركسيون نازال، نيفو يتقلق، عنده الحساسيه في النيفو، كوريت يحك نيفو، عنده تسيال تاع نيف، دي بتيت كولمون نازال، ويعطس بزاف. هذا فيما يتعلق بالاعراض تاع لاغينيت الرجيك. اما فيما يتعلق بالاعراض تاع امراض الربو، هما اولا يسهل خاصه في الليل، عنده ضيق تاع النفس، ما يبقاش يتنفس بقوه في الليل، في العشيه وفي الليل. والعرض اللي فريمون يختلف تماما واطلاقا مع مرض الكوفيد هي الحمى. كاش الحمى في الامراض التنفسيه، هذه هي سين تري مهم جدا. لما مريض يكون عنده الحمى، وقبل نتكلموا درك على الاعراض تاع الكوفيد 19، السيني العرض الهام والمهم جدا هي الحمى والسعله. كاين حاجه اخرى، عرض اخر هو الفاتيك، الانسان يكون فشلان بزاف، الى دي كورباتور، الى مال بارتو. وكاين عرض اللي هو كذلك مهم جدا، لانه خطير جدا، هي لي سوفلمون. المريض اللي عنده لافيير، الحمى ولي سوفلمون في الاوضاع الحاليه، سي اتونسيون دونجي، لازم في اقرب الاجال يشوف الطبيب نتاعو ولا يعيط للطبيب نتاعو باش في اقرب الاجال يروح يشوف الاستعجاليات التنفسيه، ولا يشوف الطبيب العائلي نتاعو او الطبيب في المستشفى او في اي مركز صحي قريب ليه. Professeur, en ce qui concerne les personnes allergiques, sont-elles plus des sujets à risque de contamination par le Covid? الناس اللي عندها الحساسية هل هي في خطر أكثر وتتقاس plus facilement بالعدوى؟
معرضه اكثر للاصابه بالعدوى. سؤال مهم ومهم جدا، لان لما شفنا التجارب وال الدراسات تاع كل البلدان اللي سبقونا في هذا الوباء كوفيد 19 بينوا باللي العدد تاع امراض المرض الربو عدد قصير وقصير، اقل 100 1% عنده في كل الدراسات اللي موجودين في العالم عندهم يعانوا من المرض الربو. دونك ما كاش بلوس دو مالاد اسماتيك افيك الكوفيد 19 كما تعلمون، وربما نركزوا عليها كذلك. سو سون دي بيرسون اجي، امراض اللي عندهم اكثر من 65 او من 70 عام، وعندهم في نفس الوقت امراض مزمنه كامراض القلبيه، التوسع الارتريال، مرض السكري، الديابيت، الكانسير بعد الشر عليهم، كذلك التهاب القصبات الهوائيه المزمنه برونشيت كرونيك، ولكن في عدد قصير. هذه الامراض يكونوا موجودين لما تكون عندك اكثر من تكبر في السنه تاعك، من تكون عندك اكثر من 70 سنه 60 سنه 70 سنه. هذه الامراض المزمنه اباريس افيك لاج. كي نكونوا عندنا شخص مريض بالحساسيه ولا بالرب ولا يعني quelqu'un qui a déjà une pathologie d'ordre respiratoire, ça y est, on le sait, il est diagnostiqué et on le diagnostique comme étant atteint enfin infecté par le Covid-19. يعني شخص يكون مريض ديجا بالحساسيه ولا بالرب ويتم تشخيصه باللي راهو مصاب بالكوفيد 19، هل يكمل يتناول العلاج ديالو بصفه طبيعيه ولا كاين تغييرات لازم تندار؟ الو كاين توصيه طبيه وفي نفس الوقت اخويه. المريض اللي عنده مرض مزمن كالتهاب القصبات الهوائيه او مرض الربو او التهاب القلب يدير كل المجهودات نتاعو ونركز على هذا باش ما يتلاقاش مع الكوفيد 19، لان لما يتلاقى مع الكوفيد 19 الوضعيه نتاعو تكون خطيره جدا. لهذا انا نتكلم اولا على الوقايه، وللاسف الشديد نتكلم لكن مريض عنده في نفس الوقت مرض حساسيه او كوفيد 19. ما هي الوقايه؟ اولا لو كونفينمون يقعد في داره، ما يخرج يقعد في داره. ثانيا لو بور دو ماسك obligatoire pour les malades asthmatiques et les malades qui ont une bronchite chronique obstructive et des maladies respiratoires de manière générale. ثالثا les mesures barrières، وهذو les mesures barrières لازم نركزوا عليهم. راك شفتوا في التلفزه الفرنساويه 5 خطرات 10 خطرات في النهار ويركزوا على هذو les mesures barrières. الانسان يغسل ايده 5 خطرات 6 خطرات قبل الخطرات في النهار، يغسل يده بالالكول سوليسيون هيدرو الكوليسي، لما يعطس ولا يمسح نيفو دون موشوار جوتابل يديروا في باكي تاع بلاستيك، لكن لما يعطس ولا يسعد في الكود نتاعو. هادو لي ميزور دو كونفينمون بينوا استاذ الكريم نتائج ملموسه ونتائج ايجابيه بقوه، نظرا للبلدان اللي ils ont réussi à gérer le Covid-19. نتكلم على لاشين، نتكلم على كوريا دو سود، على تايوان وعلى سنغافورة. بهذا الوقايه وبهذا لي ميزور دو كونفينمون، دي ميزور تاع باريير ودي ميزور دو بور دو ماسك، تقريبا فاتوا على هذا الوباء الخطير والخطير جدا. اما مثال على لكن للاسف الشديد مريض عنده حساسيه ولا مريض عنده امراض مزمنه خاصه مرض الربو او القصبات الهوائيه المزمنه البرونشيت كرونيك اوبستركتيف، كاين 3 نقاط كذلك فيما يتعلق بالوقايه. اولا لازم
اليوم كل الاختصاصيين في العالم يتكلموا استاذ الكريم على المراقبه تاع هذه الامراض، الكونترول دو سي مالادي. اي دونك المريض اللي عنده الكوفيد وللاسف الشديد عنده كذلك التهاب القصبات الهوائيه والمضروبو، لازم يكونتينيو لو تريتمون، يواصلوا في العلاج تاعهم. لكن عنده دي كورتيكودينالي لازم يواصل عليهم، لكن عنده دي برونكوديلاتاتور لازم يواصل عليهم، لكن عنده اون ديسونسيبيلاسيون لازم يواصل عليها، لكن ما عنده دي كورتيكويد في النيف لازم يواصل عليها. ولازم دائما باللي ميزور باريير اللي تكلمنا عليهم يقعد في دارو ويكونتينيو ريسبكت سون تريتمون دو فون، سكون نقول حنا تريتمون دو فون اللي موالف يعمل بهم، وعنده المراقبه تاع المرض نتاعو. النقطه الثانيه للاسف الشديد في هذه الازمه عنده ازمه الكريز، نيكزاسيرباسيون، حنا نقولوا نيكزاسيرباسيون سواء في المضروبو او في الالتهاب القصبات الهوائيه. لازم يتصل بالطبيب العائلي نتاعو، لازم باش الطبيب العائلي نتاعو يعطيه اضافه الادويه، ان تريتمون كومبليمونتير، اون اوغمونطاسيون دو سا دوز، ان تريتمون كورتيكويد à courte durée, 3 ou 4 jours de corticoïdes pour faire passer ce cap de crise d'asthme ولا ديكساسيرباسيون تاع التهاب القصبات الهوائيه. دونك راه مليح يوصل للعلاج نتاعو، عنده المراقبه، كاد كريز با سين ما راهش يسحل، ما عندوش الثقه والو، واصل العلاج تاعو. تجد عنده ازمه une كريز ولا اكزاسيرباسيون une كريز داسم ولا une اكزاسيرباسيون دو برونشيت كونترسوتير، لازم يتصلوا بالطبيب العائلي نتاعهم او الطبيب الاختصاص، وطبيب ربما بالتليفون يعطيهم توصيات تعليمات طبيه باش يزيدوا العلاج نتاعهم، لي دوز نتاعهم، لو تريتمون كورتيكويد بوندون كيلكو جور. في حاله ما رغم التوصيات تاع الطبيب العائلي او الطبيب الاختصاص اللي يعيط لهم في المنزل، يشوفوا باللي الازمه نو باس با، في اقرب الاجال يروحوا في المراكز الاستعجاليه لي زورجونس في المستشفى او في المركز الصحي، لان الوضعيه الصحيه نتاعها تطلب علاج اخر اللي يكون في المستشفى، وخاصه الاكسجين اللي غير موجود في دارهم. وهذه هي. لكن نشوفوا باللي لا ديسبلين تاعهم الازمه ما صارت في اقرب الاجال يدوا السيره نتاعهم ويروحوا في اقرب الاجال للاستعجالات التنفسيه.